هذول خطيه، نساعدهم. علاوي، هذول قاعدين لا شغل ولا عمل، والله لا بنيه تطلع من وراهم لا مرة تطلع من وراهم. شباب مش كبر الواحد وقاعدين لا يشتغلون لا شيء. نساعدهم. خل اعلمهم على هاي الشغلة مالتك، يستفادون مثل ما فلوس. قلنا. شو تقول؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ استفادوا بعد تردون؟ يلا ابو حسين. شبابنا الاعزاز، انا احبكم، بس انتم قعدتكم هنا غلط. اولا لا تقدر مرة تطلع لا بنيه تطلع. راح نعلمكم على شغله علاوي يعلمكم عليها وتستفادون من عندها ارباح. شو تقولون؟ ويدك حج علي، تعلمنا خلينا نستفاد. صار تدللون عني، عندي رابط بقناتي حاطه بال bio، مجرد راح تضغط عليه راح تستفاد فلوس خير من الله، بس مجرد تضغط عليه نزل الرابط. يعني هذا الرابط وصفحتك؟ اي صفحتي. لا عاد راح انزل واستفاد فلوس. روح استفاد. هسه افتهمتوا؟ هذا حسون راح ينزل الرابط. ما اوصيكم تطبون بالتيك توك على قناة علي قاسم، تستفادون ارباح. عليه وراح تستفادون فلوس. شو تقولون؟ بدال ما قاعدين. احسن ما قاعدين حدا غيره. وخلي النسوان البنات تطلع براحتهم إيه. رايحة وجاية وصدق ما تستحون. يلا، ضغطوا تستفادون على فلوس احسن لكم ما ضلين قاعدين.